السلام عليكم متابعي قناة BH Préparation. اليوم غادي نديرو une petite révision rappel de chimie organique 1 وبالخصوص الشابيتر ديال les intermédiaires réactionnels. غادي نعرفو لي نوسيون شنو كيعني نيكليوفيل، شنو كيعني الكتروفيل. غادي نهضرو على les intermédiaires réactionnels، les carbocations, les carbanions, les radicaux. غادي نهضرو على liaison et les coupures de liaison homolytique et hétérolytique et les types de réactions اللي كاينين addition, substitution, transposition, etc. غادي نبداو في الاول. شنو هو نيكليوفيل؟ نيكليوفيل هو واحد رياكتيف اللي كابابل ديالاش de céder un doublet des électrons et qui réagit rapidement. دونك كيكون عنده القدره يعطي واحد لي زيليكترون. دونك كيكون عنده بحال مثلا اون اي موان، بحال او ار موان عنده واحد الموان، بحال لي كاربانيون سي اش 3 موان. دونك عنده واحد دوبلي ليبر اللي يمكن يدير اللي يعطيها باش يفورمي واحد ليزون. الكتروفيل هو واحد لاكسيبتور دو دوبلي اللي هو العكس ديال نيكليوفيل. غادي نسترقو دابا لي ليزون. شنو هي ليزون وشنو هما ليزون وشنو هما لي تيب دي كوربور ديال هاد ليزون. شنو هي ليزون؟ قلنا مثلا كيكون عندي واحد واحد الكومبوزي، واحد لاتوم و لاتوم بي. شنو هي ليزون؟ هي واحد ان مثلا هذا هو كيعطينا الكترون اي بي كيعطينا الكترون. دونك هي دو الكترون دو الاتوم كيعطي الكترون بي كيعطي الكترون بور فورمي اون ليزون. دابا كاين عندنا تيب دو تيب، يا اما يكون و بي على ميم، عندهم مثلا عندهم لو ميم الكترونيغاتيفيتي، دونك بحال بحال بي. دونك لي زيليكترون غيتسيتيو في السونتر، غيكون هنا في السونتر. دونك كتكون لي عندنا ليزون كوفالونت، دونك صعيب نكسيوها. دونك الكوربور ديال هاد ليزون كيكون ديفيسيل. كاين عندنا هنا دونك لو ميم الكترونيغاتيفيتي، ولا يكون عندنا دي الكترونيغاتيفيتي ديفيرون A et B. فاش غيكون مثلا B l'électronégativité de B تساوي A تساوي l'électronégativité de A. Et هنا غتكون عندنا l'électronégativité de B supérieure à l'électronégativité de A. Donc B غيكون عنده charge موان حيت راه عنده هو l'électronégativité supérieure. Et le X le A غتكون عنده charge positive. شنو كتعني charge négative؟ دونك كيجبد عنده لي دو زيليكترون، كيجبد عنده دونك لي زيليكترون غيتسيتيو او كوتي دو بي. دونك فاش غادي نجيو نديرو الكوربور غادي يكون فاسيل. دونك لي تيب دي كوربور غادي نمشيو لي تيب دو كوربور. كاين عندنا دو تيب. دونك كيفاش غادي نهرس شنو هي كوربور؟ هي نهرسو هاد ليزون بين A و B. كاين عندنا هوموليتيك، هومو هي بحال هوموليتيك، وكاينه هيتيروليتيك. شنو هي هومو بحال هيتيرو ديفيرون؟ دونك مثلا هوموليتيك بحال بين A و A، كل عنده الكترون ديالو، وكاينين فين؟ كاينين عندنا في لو سونتر. دونك فاش غادي نجي نهرسو غادي تكون ديفيسيل. دونك A غيجر عنده الالكترون ديالو، و A بريم مثلا غيجر عنده الالكترون ديالو. دونك كنحصلو على A بوان دونك راديكال بلس A بوان. بالنسبة للهيتيروليتيك كيكون عندنا ديفيرونس ديليكترونيغاتيفيتي. مثلا هاد المثال A غيكون B بلو الكترونيغاتيف كو A، دونك غطلع عنده فيه شارج موان. A charge positive، قلنا les électrons se situent aux côtés de B le plus électronégatif. دونك فاش غادي نجيو نديرو الكوربور ديال هاد الليزون نهرسوها، دونك غادي يكون فاسيل. دونك غادي نحصلو على A. اشنو وقع ليه؟
A فقد واحد الالكترون مثلا هذا هو A دونك الالكترون ديالو ما بقاش حيت ولا عند B دونك فقد وبما انه فقد غطلع عنده شارج بوزيتيف بلوس B B شنو وقع عنده ان كان عنده هو الالكترون دونك اكتسب الالكترون ديال A دونك ولا عنده الكترون ديالو الكترون ديال B دونك طلعت عنده شنو غيطلع عنده انه اكتسب وبما انه اكتسب غيطلع عنده شارج نيجاتيف. نتمنى تكونوا فهمتوا. غادي ندوزو تاني لي زانترميديير رياكسيونيل. كاينين عندنا لي زانترميديير رياكسيونيل اللي هما لي الاولين لي كاربو كاتيون دونك كاربو كتعني كربون كاتيون دونك شارج بوزيتيف سي ان كاربوكاسيون. هاد لي كاربوكاسيون غادي نهضروا على ستابيليتي ديالها اللي هي مهمه عندنا باش نفهموا كالك رياكسيون في الشيمي اورغانيك 2 شيمي ديسكريبتيف شيمي دي غروبمون فونكسيونيل. غيكون عندنا شنو هي لا ستابيليتي ديالهم. قال لك كل ما كان فيه دي زاش كتار كل ما كان موان ستابل دونك خصو دي غروبمون اللي خصهم يكونوا دونور دي راديكو دي ار اللي غيعطيوه لي زيليكترون باش يستابيليزيو هذاك ديفيسيتير اون الكترون حيت هذا الكربون اللي ديفيسيتير اون الكترون. كيفاش ديفيسيتير دونك ما عندوش دي زيليكترون دونك غادي ندخلو دي راديكو باش يستابيليو لي الكاربوكاسيون دونك غيعطيونا لي زيليكترون غيعطيو لي زيليكترون من عندهم دونك باش توقع لنا واحد الستابيليتي دونك ان هذا اللي كيتسمى كربون تيرسيير كاربوكاسيون تيرسيير كنقولوا بلي انه بلو ستابل على شنو اللي عنده عوض واحد الار هنا غتكون اش دونك عنده غير جوج اللي كيعطيو هنا كاينين ثلاثه دونك غيكون موان ستابل. غادي نمشيو تاني شنو هي الاخر هو اللي غيكون فيه جوج ديال اشات. من بعد غادي نمشيو للكاربوكاسيون اللي غيكون سي بلس فيه اش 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 هذا كيتسمى قلنا كاربوكاسيون تيرسيير هذا كاربوكاسيون سكوندير لا هذا كواترنير هذا كاربوكاسيون تيرسيير هذا كاربوكاسيون سكوندير وهذا كاربوكاسيون اللي هو بريمير هنايا كواترنير tertiaire, secondaire et primaire. قلنا هذه هي لا ستابيليتي ديال لي كاربوكاسيون ستابيليتي. سالينا من لي كاربوكاسيون غادي ندوزو لي كاربو انيون دونك قلنا كاربو انيون اذا التقى ساكنان في حديث ما سبق دونك كاربا نيون كيسكو سا فو دير كاربون اي انيون دونك charge négatif دونك ce sont des carboanions كاربانيون حتى هما غادي نستفرقوا الستابيليتي ديالهم دونك بما انهم كاربانيون دونك عندهم موان كيسكو سا فو دير موان دونك راهم عندهم دي زيليكترون اللي ماشي ديالهم دونك راهم ريش اون الكترون دونك العكس ديال لي كاربوكاسيون اللي قلنا انهم ما عندهمش دي زيليكترون دونك خص شي غروبمون اللي يعطيوهم دي زيليكترون باش يوليو ستابل دونك هنايا غيكون العكس خصهم يكونوا ما يكونوش دي غروبمون اللي هما دونور دونك حيت راه هو غيش اون الكترون خصو هو يعطي دونك غادي يكون اللي فيه الاش بزاف هو اللي ستابل دونك اللي كنسميوه هذا كنسميوه كاربانيون primaire donc غيولي الكربانيون primaire plus stable على الكربانيون
secondaire plus stable على الكربونيوم tertiaire plus stable على الكربونيوم quaternaire. Carbonium secondaire. غادي لا ستابيليتي كتكون من البلو ستابل هو الكربونيوم بريمير. غادي ندوزو دو تخوازيام تيب ديال لي زانترميديير رياكسيونيل اللي هو لي راديكو. شنو هما لي راديكو؟ سو سون دي زاتوم اللي هما غاديش تكون فيهم لا شارج اللي هما نوتر donc possède un électron célibataire dans un orbital atomique. عندهم واحد الالكترون اللي هو célibataire. مثلا CH point. donc ملي كيجيونا هاد لي راديكو كيجيونا باغ اكزومبل من الكور بور هوموليتيك. اللي قلنا في الكور بور هوموليتيك كيكون عندنا كل كيمشي بالالكترون ديالو. دونك بوان هنا كتعني الكترون. وهنايا علاش درت هذا الرمز؟ حيت فاش كيكون عندنا كور بور ديال دوبل دو زيليكترون كنرمزو بالسهم داير هاك. دونك الا كاين غير بوان اللي كتمشي كيكون غامض السهم. دونك غير ان الكترون هو اللي ديبلاصا. صافي. دابا عندنا لي راديكو. لي راديكو حتى هما الستابيليتي ديالهم بحال stabilité des carbocations. Donc, le radical tertiaire, quaternaire, plus stable que tertiaire, que secondaire, que primaire. La stabilité. دابا ندوزو لي رياكسيون اللي كاينين اللي غادي نتطرقوا لهم في الشيمياء اورغانيك واللي مهمين يكونوا معروفين، اللي هما اول تيب ديالهم اللي هما لي رياكسيون d'élimination. Qu'est-ce que ça veut dire élimination؟ الازاله ديال واحد الجروبمون ولا ديال واحد الاتوم ولا اللي كان. دونك رياكسيون d'élimination.